السلام عليكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. الدحيح عمل الحلقة دي بإيعاز من هشام سلام بعد الحلقة اللي أنا عملتها، ولا الموضوع حصل بالتزامن؟ الدحيح أو بين قوسين سلام لاب تفادى بالكلية الحاجات اللي أنا عرضتها مع إنهم كانوا دوشنا بيها. المهم، هل الدحيح هيثبت لنا إن الحيتان تطورت من ثدييات أرضية، ولا إحنا قدام كارثة علمية؟ احكم بنفسك، راجع ورايا كل مرجع وكل بحث علمي هعرضه. خليني أنا والأخ اللي كتب الحلقة للدحيح خلينا موضع شك عند حضرتك لغاية ما تشوف المفاجآت اللي في هذه الحلقة، وبعد كده احكم، وربنا يرزقني وإياك الإنصاف. Nothing in biology makes sense without the light of evolution. لا شيء في عالم الأحياء بيعمل معنى إلا في ضوء التطور. لا شيء في عالم الفلك بيعمل معنى إلا في ضوء إن الأرض تحملها سلحفاة. ده كان اعتقاد راسخ. طب السلحفاة مين اللي بيشيلها؟ إنها سلاحف على طول الطريق. Turtles all the way down. أي كلام في العلم من غير دليل واضح فهي سلاحف على طول الطريق. Turtles all the way down. Turtles all the way down. لو حضرتك في مدرجات الدرجة الثالثة فأغلب الظن إن جد الحيتان هو حيوان يشبه فرس النهر، إنما لو أنت قاعد في المقصورة الرئيسية الدحيح والسردية المعتمدة فأغلب الظن إن جد الحيتان هو حيوان يشبه الكلب اسمه باكيسيدس. بس لو حضرتك جوه الملعب في المطبخ فأنت قدامك عشرات الحفريات، محتار أحتر من فيهم. كارل ويرنر بيقول في المتاحف 12 حفرية ما نعرفش مين منهم جد الحوت، لكن انصافا السردية الاشهر كما قال الدحيح ان جد الحيتان هو الباكيسيدس. اول اكتشاف لحفرية الباكيسيدس كان في باكستان سنة 1983. باكي من باكستان، سيدس حوت، باكيسيدس تعني الحوت الباكستاني. لكن الحفرية اللي اكتشفوها كانت مبهدلة، فقال لك بص هو ده حوت بدائي بيعوم في المية قد الكلب ورجلين قصيرين راجعين لورا زي الزعانف، بس في حتة قد كده. لم يكتشفوا من هذه الحفرية إلا أجزاء من جمجمة، الحاجات اللي باللون اللبني. فمنين حضرتك رسمت لي حيوان برجليه بكل جسمه إزاي؟ المهم بعد 20 سنة في 2001 اكتشفوا حفريات أكثر اكتمالا، وكانت المفاجأة الباكيسيدس حيوان بري عادي جدا. هو ده الباكيسيدس، حيوان بري متعود على الجري، رانر. كتب هانز ثيوسن الباكيسيدس لا يمت للبرمائيات بصلة، حيوان ثديي أرضي. على فكرة لو ما تعرفش، هانز ثيوسن ده أكبر عالم تطور حيتان في العالم، وهو اللي الدحيح استشهد بيه كذا مرة. عالم الحفريات هانس ثيوسن صاحب الإسهام الأكبر في مجال تطور الحيتان ومكتشف حفرية الباكسيتيوس. نشوف بقى ماذا يقول الدحيح عن الباكيسيدس. الحفرية دي بتحكي لنا كتير قوي عن سلوك هذا الكائن وشكله. الهيكل العظمي بتاعه مثلا بيورينا إن عظم رجليه كان سميك، تخن الأطراف دي بتخليها معرضة للكسر لو كان بيجري على الأرض. رجليه تتكسر لو كان بيجري على الأرض. هانز ثيوسن يقول إن العظام المكتشفة للباكيسيدس تشير إلى أنه من الثدييات البرية، وأنه من العدائين يجري على الأرض. وبعد ما عمل دراسة كاملة لهذه الحفريات كتب يقول الباكيسيدس ثديي أرضي، لا هو برمائي ولا غيره، حيوان بري بالكامل زي الكلب بيجري على الأرض. عند الدحيح طلع ما بيعرفش يجري. لو كمان عرض لك فوتوشوب رخيص للباكيسيدس وهو فاضل له عطسة ويصير حوتا، أين المصداقية يا عزيزي؟ يعني صدق اللي اكتشف الحفرية وعمل فيها كل حاجة، ولا اللي كتب السكريبت لحضرتك؟ لكن السؤال هنا هو إيه اللي أوحى لهم من البداية إن هذا الكلب الباكيسيدس هو جد الحيتان؟ من أين خرجت هذه الافتكاسة؟ القصة بدأت لما وجدوا فسفوسة قد كده بروز عظمي صغير في عظماية من عظميات الأذن بتاع الباكيسيدس، ونفس هذه الفسفوسة وجدوها هياها في الحيتان. سبب ابو حميد دي حدوته جميله وموجود العلماء يحترموا كل حاجه، بس ايه اللي يثبت لنا ان ده حوت؟ ما يمكن يبقى ثعلب بحر. كثافه الميه ممكن تبقى قريبه من كثافه العظم على عكس الهواء، فالصوت كان بيتحرك من الميه لجمجمه الباكسيتوس. لو بصيت على هذه العظمه في باقي الحيتان هتلاقيها سميكه لدرجه ان ليها اسم مخصوص زي انفولاكرم. وهنا عزيزي العلماء بيتاكدوا وبيحسبوا ان الباكسيتوس حوت قديم لانه فيه هذه السمه او الصفه. The involucrum، العظمه المقدسه عند دعاة النظريه. المفاجاه التي لم يخبرك بها الدحيح ان هذه الفسفوسه اللي ظنوا ان هي هتساعد الباكيسيدس ان هو يسمع بيها تحت المية، اكتشفوا ان نظام السمع في الباكيسيدس غير متخصص
ليسمع تحت الماء، لا يصلح إلا ليسمع في الهواء. وده كلام هانز ثيوسن في أكبر مجلة علمية في العالم، نيتشر. المفاجأة الثانية إن نفس هذه الفسفوسة وجدوها في حيوان آخر، ذيندوهايس، وهذا حيوان ثديي أرضي عادي جدا زي المعزة. فده يسقط حجة الانفولوكرام، حجة الفسفوسة. لكن هنا الدحيح هيفاجئنا ويطلع بالتقيلة. العالم هانز ثيوسن وزملائه اعلنوا اكتشافهم لحيوان ثدي صغير بحوافر اسمه اندوهيوس. اللي حصل يا عزيزي ان المساعد بتاع هانز كسر الحفريه بالغلط، فشافوا الاذن الوسطى بتاعت الحيوان عشان يفاجئوا عظمه كثيفه وسميكه زي بتاعه الحيتان بالظبط. فبالرغم ان الكائن ده لم يكن من الحيتانيات ولم يشبههم، ولكنه قدم قطعه مفقوده مهمه جدا جدا في اللغز التطوري بتاع الحوت. لما اكتشفوا نفس هذه الفسفوسه عند الاندوهايس، ما خلاص الباكسيدس ليس هناك ما يميزه. لكن ازاي؟ قال لك لا، ذيندوهايس أو الإندوهيوس كما ينطقها الدحيح، ذيندوهايس يقدم قطعة مفقودة مهمة جدا جدا في اللغز التطوري بتاع الحيتان. بالرغم ان الكائن ده لم يكن من الحيتانيات ولم يشبههم، ولكنه قدم قطعة مفقودة مهمة جدا جدا في اللغز التطوري بتاع الحوت. ايوه، يعني هذا الكائن من الحيتانيات ولا لا؟ ولو هو مش من الحيتانيات ولا بيشبههم، فازاي بيقدم قطعة مفقودة مهمة جدا جدا في اللغز التطوري بتاع الحيتان؟ ازاي؟ الدليل وعكسه. هانز ثيوسن مكتشف هذه الحفرية مش بيكتب سكريبتات عشان ينشر نظرية التطور بين المسلمين بأموال المسلمين، لا، ده راجل واضح. هانز ثيوسن كتب بعد ما اكتشف فسفوسة ذي انفولوكرام جوه الاندوهايس، كتب يقول إما أن نوسع دائرة الحيتانيات وندخل جواها ذي اندوهايس، ما هي ظابطت، يا إما نعتبر فسفوسة ذي انفولوكرام ليست دليلا على أن الحيوان من الحيتانيات. هانز ثيوسن مكتشف الفسفوسة ومكتشف الحفرية، وأبو الليلة كلها بيقول لك إن ذي اندوهايس هذا الحيوان دليل على سقوط حجة ذي انفولوكرام، سقوط حجة الفسفوسة كدليل على الحيتانيات. أو نستهبل ونقول إن الاندوهايس من الحيتان وهو لا يشبه الحيتان في أي شيء، هذا ثديي أرضي نباتي، بره كل هذه الليلة معزة. لكن يأتي الدحيح ويقول لنا الاندوهايس ليس من الحيتان ولا يشبه الحيتانيات، لكنه يقدم دليلا على تطور الحيتان. احنا هنعلي على هانز ثيوسن. المفروض الدحيح يعتذر عن هذه الحلقة دي سقطة، والله المفروض تحذف هذه الحلقة. أنا بعد ما شفت الحلقة بتاع الدحيح واكتشفت المهازل اللي فيها، كتبت على الفيس حلقة الدحيح مسمار في نعش هذه النظرية. أغلب رمضان ضاع مني بجهز في هذه الحلقة في رمضان. ده المهزلة إن الدحيح مصور أرجل الباكسيدس وفيها أغشية زي البطة، يعني قال عشان يدفع بها المية. خطأ كارثي. هانز ثيوسن بيقول إن أرجل الباكسيدس هي أرجل ثديي أرضي بري عادي جدا، أرجل مهيئة للجري، بيجري عادي زي أي ثديي أرضي. لكن الدحيح حالف يعمل له زعانف. الباكسيتوس ده عرفنا ازاي ان هو حوت؟ هو كمان أصبح حوت، مش هيتحول لحوت، لا، ده هو حوت بيهوهو برضه حوت. مطلوب انك تعتبر ان هذا علم، ولو انت كدبت هذا الكلام فانت عدو العلم. نظرية التطور خطر على هيبة العلم في قلوب الناس. والله كلب 10-12 كيلو اصبح حوت 150 طن، ما فيهوش ولا صفة واحدة خاصة بالحيتانيات. حتى فسفوسة ذي انفولوكرام طلعت بلح، لكن برضه حوت. هو كده. لنترك الباكسيدس جانبا ونشوف الحيوان الثاني في سلسلة تطور الحيتان التي عرضها الدحيح، أحفورة أمبيولوسيدس. أهو رجليه راجعة لورا زي الحوت، حاجة قشطة. نشوف الدحيح ماذا يقول عن هذه الحفرية وكيف هيثبت لنا ان هي من الحيتانيات. الماء المالحة والعذبة فيها نسب مختلفة من نظائر الأكسجين. لما العلماء استخرجوا حفريات الأمبولوسيتس درسوا نظائر الأكسجين اللي دخلت جوه عظم وأسنانه واندمجت فيها أثناء نموه. وشوف بقى، من هنا عرفوا إنه شرب مية مالحة ومية عذبة، يعني عاش بين الأنهار والمحيطات المفتوحة. أنا أتخيل كده لو حللوا الطبقة الجيولوجية اللي هتكون فيها قرية هاني، أتخيل إنهم هيثبتوا بنظائر الأكسجين أن المعيز والجديان
عاشوا في كل مكان على سطح هذا الكوكب. أمبيولوسيدس حيوان ثديي بيمشي عادي، يعيش جنب المية. ايه المشكلة ان يكون فيه نظائر اكسجين؟ هل هذا دليل ان الأمبيولوسيدس هيتحول لحوت؟ يعني الصيادين هيبقوا حيتان؟ هو انتوا اللي اوفر ولا انا اللي اهبل؟ الأمبيولوسيدس عيونه في اعلى الرأس وليس على جانبي الرأس، ما هواش زي الحيتان. الأمبيولوسيدس اسنانه انياب وقواطع وضروس كما اي ثدي ارضي، لكن الحيتان انياب بس. فتحة الانف محدش يعرف اين مكانها في الأمبيولوسيدس. الحتة دي لم تكتشف في الحفرية، ضيعة من الحفرية، لم يكتشف الا الحاجات التي باللون الاسود. لكن في ترميم الحفرية عملوا فتحة بلو هول الخاصة بالحيتان، فتحة طرد الهواء بلو هول، وكمان رفعوها لفوق، وهذا كله تخيليا افتراضيا وليس أحفوريا. اسمع بنفسك، هانز ثيوسن يؤكد هذا الكلام. The shape of the skull is based on the fossils that we have, and so we have the parts that have the eye and the brain case and the back of the snout. We don't have the tip of the snout, which is unfortunate because we don't know where the nasal opening was, therefore. فالصور دي افتراضية وليس أنهم وجدوها هكذا في الحفرية. الإصرار على وضع الأمبيولوسيدس في سلسلة تطور الحيتان هذا إصرار نفسي. أمبيولوسيدس ثديي برمائي عادي جدا، عاش على البر وأكل حيوانات برية عادي جدا. وعشان كده النهاردة في تشكيك بين مكتشفي هذه الحفرية نفسهم، بيشككوا إن الأمبيولوسيدس له أي علاقة بالحيتان. لا تكونوا ملوكيين أكثر من الملك، انتوا بتدافعوا عن نظرية التطور أكثر من داروين. داروين عمل فصل كامل عن مشكلات تواجه النظرية، لكن عندكم انتوا لا طبعا، مفيش أي مشاكل والدنيا زي الفل والتطور حقيقة علمية. ندخل بقى على أغرب فضيحة، فضيحة رقم 6، والرودو ويل أو الرودوسيتس. ويل سيتس بمعنى حوت، نفس الكلمة. في نفس الوقت او بعده ظهر الرودويل اللي بيقال انها كانت بتطلع البر عشان تولد وتمشي كده زي الثقبه. مكتشف ومرمم حفرية الرودوسيتس أو الرودويل ده واحد اسمه جينجريتش. فجينجريتش ده هو أبو الليلة كلها بتاع الرودوسيتس. بتبدأ الفضيحة الستة معانا لما واحد قابل جينجريتش في جامعة ميشيغان. فهذا الشخص لاحظ أن الحفرية بتاع الرودوسيتس حاجة، والرسمة المرسومة والمعتمدة للرودوسيتس حاجة تاني خالص. فبيقول لجينجريتش انتوا راسمين ذيل حوت للرودوسيتس، راسمين له ذيل حوت، مع ان هذا الذيل ليس موجودا في الحفرية، وكمان راسمين له زعانف، مع ان ايضا الحفرية لا فيها لا زعانف ولا ذيل. فجينجريتش يفجر المفاجأة ويعترف بالتزوير في رسم هذه الحفرية. لعبوا في الرسم علشان توافق سلسلة تطور الحيتان المزعومة. نسمع ماذا يقول جينجريتش بنفسه. The executive producer noticed a discrepancy between museum drawings of Rhodositas and the fossils. The reconstruction of Rhodositas had a whale fluke, but there were no fossils of the tail to confirm this. Dr. Phil Gingrich, the scientist responsible for the discovery and reconstruction of Rhodositas, was questioned how he knew there was a whale fluke on Rhodositas, since that part of the fossil was missing. What was the reasoning that the scientists think there was a fluke on Rhodositas based on the other pieces of anatomy? Well, I told you we don't have the tail in Rhodositas, so we don't know for sure whether it had a ball vertebra indicating a fluke or not. So I speculated it might have had a fluke. Now, he does not believe this animal had flippers. Again, his answer was surprising, since the museum diagrams had flippers on Rhodositas. Now, since then, we found the forelimbs, the hands, and the front arm, the arms, in other words, of Rhodositas. And we understand that it doesn't have the kind of arms that can be spread out like flippers are on a whale. And if you don't have flippers, I don't think you can have a fluke tail in really powered swimming. And so I now doubt that Rhodositas would have had a fluke tail. لا ديل ولا زعانف، كلها تخيلات من جينجريتش. فلما يأتي الدحيح ويعرض علينا الرودويل أو الرودوسيتس في سلسلة تطور الحيتان بعد هذه الاعترافات، فهذا عيب يا دحيح. فهو إما لا يعرف هذه القصة، ما يعرفش اعترافات جينجريتش،
وهذه مصيبة، وإما إنه عارف وبيطرمخ على الموضوع، وهنا المصيبة أعظم. أنا أعلم يقينا إن الدحيح لا يعرف كل هذه التفاصيل، ده أنا فاهمه كويس. هو أصلا لا يجيد ينطق اسم حفرية واحدة من الحفريات اللي عرضهم، واتلخبط كذا مرة في نطقهم. فإنصافا للمشاهد لازم الدحيح يعتذر عن هذه الحلقة، يقدم بيان بشأن التدليسات التي في هذه الحلقة، ده إذا كان بيحترم القاعدة الجماهيرية اللي عملها. إذن فالرودوسيتس يفتقر لأهم آليات السباحة والذيل والزعانف، وأنفه لا علاقة لها بفتحة طرد الهواء بلو هول. ماذا يتبقى في سلسلة تطور الحيتان؟ إما كلب وإما حيوان برمائي لا علاقة لهما بالحيتان. لدينا اليوم بدون مبالغة أكثر من 100 مليون حفرية في المتاحف، ده غير الموجود في الجامعات. لا نعرف بين هذه الأعداد المهولة الجد المباشر لأي كائن حي، ولا نعرف أي حلقة وسيطة بين أي كائنين. كل ما يملكه دعاة النظرية تخيلات ورسومات وتزويرات وأجندات لا أكثر. إحنا ليس عندنا قصور في الأحافير، إحنا عندنا القصور في حاجة تاني. بس لحظة كده، في دليل مذهل الدحيح عرضه في الحلقة بتاعته، دليل الأعضاء الأثرية، بقايا تطور. فهناك ما يسمى بالهياكل الاثريه، الفيستيجيال ستراكشرز. دي بتبقى اجزاء فقدت مع الوقت جزء من وظائفها القديمه، ولكنها لسه ليها اثر في الجسم. فالعلماء هنا بيستنتجوا ان كان في سلف مشترك في هذا التركيب، ودي يا عزيزي بيظهر فيها قد ايه ان احنا ما نعرفش الحيتان اصلا. احنا مثلا يا عزيزي لو بصينا لهيكل الحوت هنلاقي ان تحت العمود الفقري في اجزاء من عظم مش مرتبطه باي حاجه حواليها، عظام واقفه في الطل كده، مفيش استراكشر يجمعها. هياكل أثرية واقفة في الطل من السلف المشترك، يبقى ملهاش أي لازمة. فترة كبيرة يا عزيزي كنا بنعتبر ان النوع ده من العظام بقايا لاجزاء ليس لها فائدة، بقايا ضامرة، واننا لو ادينا للحيتان كام الف سنة هتروح منها. ولكن يا عزيزي العلماء اكتشفوا انها بتخدم وظيفة مهمة جدا في التزاوج، وبالتالي خضعت لما يسمى الانتقاء الجنسي، السيكشوال سيلكشن. أظن مش محتاجين نعلق، القلشة جوه الكلام. هياكل أثرية دليل على السلف المشترك، اكتشفنا لها فائدة، يبقى خضعت للانتقاء الجنسي، وهذا أيضا دليل على السلف المشترك. الدليل وعكسه، ما تعرفش ليهم مسكة. هذه العظام كانت أيقونة عند دعاة النظرية، وملأت الكتب المدرسية كدليل على التطور. لكن الصدمة إن أبحاث علمية اكتشفت إن لولا هذه العظام التي ظنوا يوما أنها بقايا ضامرة، لولا هذه العظام لما كان هناك تكاثر في الحيتان، ما كانش هيكون في حيتان أصلا. فإزاي خضعت لانتقاء جنسي وهي عضو محوري في تكاثر الحوت من أول لحظة؟ فده يا فندم لعبة 3 ورقات. وبعدين لما هي ليها وظيفة محورية كده، ليه زنقتها في الحلقة بتاعتك؟ إلا لو كنت عاوز تثبت في ذهن المشاهد فكرة بقايا التطور والهياكل الأثرية بأي طريقة. طب هل في هياكل أثرية تاني؟ حتى عزيزي بعض حيتان العنبر بتتولد بأطراف خلفية صغيرة بارزة عن الجسم، وبعض الدلافين عندهم رجلين خلفيتين. دي حاجة عزيزي اسمها الاتافيزم أو الارتداد التطوري، وبتحصل لما حيوان يتولد بصفة اختفت أو تكون صفة موجودة في الجنين وبعد الولادة تختفي. الارتداد التطوري، اتافيزم. هذه العظام الصغيرة اللي اكتشفوها تبين أن لها وظيفة في عملية الوضع عند أنثى الحيتان. يعني من شوية ما انتش عاوزها تتكاثر، ودلوقتي مش عايزها تخلف، ده انت قاسي يا جدع. حلقة مليانة كوارث. وطالما جبنا سيرة التكاثر، هل تعلم ان الحوت الخصية عنده داخلية؟ وده معناه ان هو هيصاب بالعقم، لان لازم درجة حرارة نضوج الحيوانات المنوية تكون اقل من درجة حرارة الجسم. فلو الخصية داخلية مش هيكون في حيوانات منوية، وبالتالي لن يكون هناك تكاثر. فمن عجيب خلق الحيتان ان في جهاز تبريد داخلي جوه الحوت، جهاز تبريد يوجد في نفس اللحظة اللي الخصية هتكون جوه الحوت. الباكيسيدس الخصية عنده خارجية، فالموضوع ما فيهوش تطور على مراحل، إما ظهور مفاجئ للاتنين مع بعض، خصية داخلية وجهاز تبريد معاها، وإما ليس هناك حيتان. هذا تعقيد غير قابل للاختزال، ما ينفعش يجي على مراحل. طب السونار، هل الباكيسيدس عنده سونار؟ الحوت عنده سونار مدهش، لأن في قلب المحيط حضرتك الدنيا ضلمة كحل، فإزاي هيشوف ويشوف الفريسة بتاعته إزاي؟ فسبحان الله عنده عدسة بتوجه وتركز الموجات الصوتية، وعن طريق الموجة الصوتية المنعكسة
بيحدد اللي قدامه، يطلع موجة صوتية والعدسة توجه هذه الموجة مكان ما يحب، وبعد ما الموجة ترتد بيعرف يحدد اللي قدامه وحجمه وكل حاجة. ايكولوكيشن سيستم. من دقة السونار في الحوت، لو قدامه بلية هيعرف مكانها ويعرف حجمها. حوت 150 طن يحدد بلية في قلب محيط مظلم تماما. كل عضو في الحوت، السونار، جهاز التبريد، العدسة، كل عضو في الحوت محتاج شريط معلومات، شريط وراثي يوجد أولا، يفك هذا الشريط فينتج هذا العضو، ينتج السونار، ينتج جهاز التبريد. فكيف أخطاء في بعض الحروف في الشفرة الوراثية أو في الشريط المعلوماتي الخاص بالباكسيدس، كيف أخطاء تعمل لي عدسة وتعمل لي جهاز تبريد؟ إزاي؟ وتعمل لي الجسم الانسيابي وتعمل لي الحوت. أفلا تعقلون؟ أفلا تتفكرون؟ في ميدان الجيزه في كليه الطب بيطري هناك طالب بيمتحن، قدامه 5 عظمات من 5 حيوانات مختلفه، عظمه فخذ جمل وبقره وحصان وكلب وخنزير، ومطلوب من هذا الطالب الغلبان انه يعرف كل عظمه بتاعه انهي حيوان. دي عزيزي ماده التشريح المقارن. علم التشريح المقارن هو علم مهم لتصنيف الحيوانات وتحديد صله القرابه اللي بينهم من التشريح. تحديد صلة القرابة من التشريح. طب شوف الصورة دي كده، ده الذئب الرمادي والذئب التسماني، أظن بينهما تطابق، بس الذئب الرمادي مشيمي والذئب التسماني جرابي. المخطط ده جرابي. مشيمي معناها بيولد كامل، إنما جرابي زي الكنغر بيولد ناقص ويكمل نموه في جراب خارجي. وده سنجاب مشيمي واللي جنبه سنجاب جرابي، يا عسل. إخوات، تطابق كامل. هذا التطابق بين الجرابيات والمشيميات موجود كتير، لكن طبقا لنظرية التطور ليس هناك أي علاقة بينهما، مفيش صلة قرابة مع إنهم بالتشريح في تطابق. المشيميات طبقا لنظرية التطور لها جد مشترك مستقل تماما عن الجد المشترك الخاص بالجرابيات. دول عالم ودول عالم تاني خالص، والكلام ده اتكلمت عنه بالتفصيل قبل كده. السنجاب المشيمي طبقا لنظرية التطور أقرب للفيل والحوت من السنجاب الجرابي، يعني ده أقرب لدول من ده لده. طب ازاي؟ ونفس هذا الكلام ينطبق على كل الحيوانات الجرابية والمشيمية، مفيش أي علاقة بينهم. إذن التشابه التشريحي أيها الدحيح ليست له دلالة تطورية، ما هواش دليل على إن في قرابة. بس ازاي هم بهذا التشابه، هذا التطابق، وليس هناك أي قرابة؟ إزاي طيب؟ ما الكلام ده بيقضي على الحجة الأساسية في نظرية التطور. فعشان يطلعوا من هذا الفخ قال لك بص، اللي حصل في الجرابيات والمشيميات دي حاجة اسمها التطور المتقارب، Convergent Evolution. طفرات عشوائية ملخبطة حصلت هي بنفس الترتيب ونفس الزمن ونفس المسار ونفس الكائنات الوسيطة ونفس التوقيت. طفرات حصلت على خطين متوازيين في حيوانات لا حصر لها. إذا كنت مستعدا لتصديق هذا الهراء فأنت مستعد لتصديق أي هراء في الكون. تخيل كده لو ذئب رمادي وذئب تسماني ماتوا وانقرضوا واكتشفنا النهاردة الأحافير بتاعتهم، أظن هيكونوا دليل قوي على النظرية. لكن لما هم عايشين معانا فاحنا عارفين أنه ليس هناك قرابة بينهما. لو كان الباكسيدس ما زال حيا لما كان في سلسلة تطور الحيتان. عندما تجد تشابها بين كائنين فهذا دليل خلق وإتقان وليس دليل تطور، وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات، والنخل والزرع مختلفا أكله، والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. كل خلق الله متقن، وكل عضو في الكائن الحي بيأدي مهمة محددة. شوف نظام البالينات، مصفى في فم الحوت، أهداب نازلة من الفك العلوي، يقوم الحوت يدخل مية لبقه وفيها الأسماك فيدفع المية ويتبقى السمك اللي هياكله. مصفى عجيبة. في شفرة وراثية، شريط معلوماتي بيشفر لكل ده، بيشفر لكيف تصنع البالينات، كيف يصنع السونار، جهاز التبريد. أسنان الباكسيدس لو اختفت لن ننتظر طفرات عشوائية حتى تظهر البالينات، لا طبعا. الحيوان هينتهي من الجوع
لن يتكاثر، فالبالينات أيضا تعقيد غير قابل للاختزال. السمك بيحرك زعنفته يمين وشمال بشكل افقي. شوف سمكه القرش تقعد تعمل كده، ديلها هيقعد يعمل كده، ولكن الحوت والدولفين بيعملوا كده وبيحرك زعنفته فوق وتحت زي بالظبط ما الفهد بيجري. ده يا عزيزي لان الحوت ثدييات، جده وسته كانوا بيتمشوا على الارض، فعمودها الفقري مش بينحني للجنب بل لاعلى واسفل. عمودها الفقري مش بينحني للجنب بل لأعلى وأسفل. في معلومة قد كده، ذيل الحوت ما فيهوش عمود فقري أصلا، دي أنسجة ليفية خاصة، ما هواش عمود فقري. ليه كده يا دحيح؟ ذيل الحوت ده نظام حركي معقد ليس له أي علاقة بالثدييات الأرضية ولا بالعمود الفقري، وليس له مثيل في أي كائن بري ولا بحري. أتعبتني يا دحيح. ديل الحوت اسمه الزعنفة المجدافية، وده بيدفع الحوت لقدام 30 ميل في الساعة، والحوت بيدخل الأكل لبقه بهذا الذيل، وكمان بيظبط بيه الحرارة بتاع جسمه، بيديه حرارة أو العكس. فده نظام كامل ليس له أي شبيه. والله أنا عندي رسالة لإخواتنا اللي بيكتبوا السكريبتات للدحيح وإخواتنا في سلام لاب، نصيحة من أخ مشفق: اكتبوا اللي يعرف الناس بالله، اللي يقربهم من حكمة الله عز وجل. عالم الأحياء مليان، وبلاش قصص التطور اللي بتجيب الفقر. بلاش الكلام في التطور اللي بيجيب الفقر ده. والله بيجيب الفقر. شوف بس جلد الحوت وحكمة طبقة الدهن الليفي، طبقة عملاقة تحت الجلد عشان تعزل الحوت عن التلج اللي هو فيه. وشوف كيف الجلد مقاوم للماء، ووتر بروف. ده لو هو الجلد الباكسيدس المية هتخش جواه ويموت خلال ساعات. ده حتى النوم يا اخي معجزة. الحوت لو نام هيغرق لانه بيتنفس الهواء زينا، فلازم كل نص ساعة يطلع ياخد هواء وينزل. فايه اللي بيحصل؟ بينام بعين واحدة، عين واحدة تنام ونصف المخ التابع لها يناموا، وبعدها بشوية تنام العين الثانية ونصف المخ التابع لها، لغاية ما الحوت ياخد فقته. هو ده نظام النوم عند الحيتان. عالم مدهش. طب الأنف، تخيل لو الحوت عنده أنف زينا أو زي الباكسيدس، عنده أنف فتحة على البحري وهو في قلب المحيط، هيشنق كل شوية، هيموت. فتجد سبحان الله فتحة أنف الحوت مغلقة بصمام قوي. وفم الحوت، فم الحوت لا يصل للقصبة الهوائية زينا أو زي الباكسيدس، لا طبعا برضه هيشنق، بيتنفس من أنفه فقط، مفيش عنده وصلة ما بين الفم والقصبة الهوائية. آيات والله. فعرفوا الناس بده، انتوا أشطر مني في ده. كلموهم عن هندسة الرئة في الحيتان، وكيف الحوت بيقعد ساعتين كاملين من غير ما ياخد نفس في قلب المحيط. الحوت مصمم لبيئته فحسب. ولو في تشابه مع كائن آخر، لو افترضنا هذا الكلام، فهذا التشابه في هذه الجزئية، لأن هذه الجزئية تخدم حاجة معينة عند الحوت، مش لأن ده أتى من ده. هذا خلق مدهش وليس خبط عشواء. خليني اقول لك يا عزيزي ان رحله تكيف الحيتان وتاقلمها على بيئتها هي رحله معقده ومذهله. دي كائنات غيرت بيئتها بالكامل في رحله حصلت على مستويات مختلفه من حيث شكل الجسم وفسيولوجيته وجينات، وهسيب لك لينكات مهمه جدا في المصادر بتتكلم عن الموضوع اكتر لو انت مهتم. يعني دي رحله العلماء بيقولوا انها حصلت في اكتر من 10 مليون سنه. رحله حصلت في 10 مليون سنه. انت عارف عشان حاجه تظهر في الحوت ولم تكن في الكلب الباكسيدس، فانت محتاج كام الف طفره؟ طب عارف حضرتك الطفره تستغرق قد ايه وقت عشان تظهر؟ في بحث اتعمل في هذه النقطة، وهذا البحث نشر في مجلة جيناتكس. ثبت أننا نحتاج عشان نثبت طفرتين في جيل واحد من الثدييات الكبيرة نحتاج أكثر من 100 مليون سنة. اضرب بقى على مهلك 100 مليون سنة لكل طفرتين، اضربها في آلاف الطفرات. عمر الكون لا يكفي لظهور جلد الحوت. مش 10 مليون سنة عشان كلب يتحول لحوت، ده اسمه كلام. Since 2001, biologist Richard Sternberg has used widely accepted data on mutation rates and population genetics to study the Darwinian model for whale evolution. Sternberg has focused his research on natural selection and the probability of coordinated mutations. In 2008, researchers at Cornell University calculated the time required to generate randomly a single pair of cooperative mutations in a population of large mammals. Richard Sternberg applied these calculations to his ongoing analysis. And they came to the conclusion that, sure, you can get these two coordinated mutations, but it is a problem.
It's a problem because you need, as far as we know, on the order of well over 100 million years to give you the coordinated mutations, just 2. ده في دراسة علمية السنة اللي فاتت مدهشة، اكتشفوا إن مفيش طفرات عشوائية أصلاً، لا 100 مليون ولا 200 مليون ولا كل هذا الكلام أصلاً. اكتشفوا أن الجينات الأساسية لا تكاد تحصل فيها طفرات أساساً، والكلام ده معناه أن التطور لا يعمل. مجلات علمية خرجت تقول تعليقاً على هذه الدراسة: دراسة تهدد نظرية التطور في الطفرات العشوائية، دراسة جديدة تقدم الدليل لأول مرة على أن الطفرات ليست عشوائية، وهذا من شأنه أن يقلب أحد أسس نظرية التطور رأسا على عقب. موضوع كبير اتكلمت عنه الحلقة اللي فاتت. طبعا دعاة النظرية العرب كله تمام والأمن مستتب، مفيش عندنا هذا الكلام. التطور أصلا حقيقة علمية. ده في الفيوم مجموعة هشام سلام اكتشفوا حوت ب4 أرجل. كده وش امال انت فاكر ايه؟ حوت ب4 أرجل في مصر. مش هنستنى احنا حلقة وسيطة وهذا الكلام الفارغ. طبعا اللي تم اكتشافه من الحفرية هو الجمجمة وفقرتين وضلعين بس، الأجزاء اللي هي باللون الأحمر دي، وتخيلوا هم بقى الأجزاء التي باللون الأبيض. طيب لماذا قالوا إن هو ب4 أرجل لما ليس هناك ولا رجل واحدة في الحفرية؟ قال لك لا، ده في فسفوسة في قفاه موجود نفس هذه الفسفوسة عند الثدييات الأرضية، بروز عظمي في النيورال سباين، بالبلد كده الانفولوكرام المصري. داروين أصلا نقل نظرية التطور من إخوان الصفا. أمال أنت فاكر إيه؟ متخيل حضرتك إن السمك الذي يعيش في الماء العذب من ملايين السنين لم يطور آلية إن هو يعيش في الماء المالح؟ عاوز كلب يبقى حوت وليس عندك أحفورة واحدة وسيطة صالحة؟ القناعة المسبقة والتخيل العملاق هو ده أساس نظرية التطور. أكبر حجة لنظرية التطور على الإطلاق هو أنها البديل الوحيد المتاح. البديل الآخر هو الخلق الإلهي، وطبعا دي حاجة بتضايق المجتمع العلمي حبتين. فليس هناك بديل عن التطور، وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله، إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. أي كلام بيقولوه. التطور عكس الإتقان، التطور عكس حكمة الخلق، التطور عكس إبداع الصنع، التطور يقدح في نظرتك الإيمانية للمخلوقات، التطور يقدح في عقيدتك. انت عارف أنا إيه مشكلتي مع الحلقة بتاع الدحيح؟ ليس إيمان الأعمى بخرافة التطور واللي المفروض إن هو محايد، ده بيعمل محايد مع الدين، لكن مع التطور مش عارف ماله. ولا أيضا مشكلتي مع السكريبت، واللي والله تغاضيت عن أشياء كتير وإلا الحلقة كانت طولت عن كده. أنا مشكلتي إن في حد بيكتب للدحيح القفشات اللي بيقولها. عزيزي حاجة مهمة جدا، في معلومات أنا خبيتها عنك. ليه؟ عشان الحيتان ليها ودان، ولو قفشونا يا ويلك. ويل ترجمة حوت. سيب الكوميديا لطه دسوقي بقى. وأنا مش بقر، ربنا يوفقهم ويقدموا حاجة تنفع الناس وتعرف الناس بعبودية التدبر. بس أنا مشكلتي فعلا إحنا فين من ده؟ قال الله عز وجل: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. إحنا عاوزين هذا النموذج في الدعوة إلى الله. فريق عمل أكتر من 70 واحد بدون مبالغة، فطبيعي الجيل بتاع اللقطة السريعة يروح لده، يروح لهذا المحتوى. فأنا رسالتي للناس اللي هي مقتدرة ماديا، رجال الأعمال والناس اللي زيهم، دوروا على الشباب الصغير اللي بيحب دينه ونفسه يقدم مشروع دعوة إلى الله عز وجل. فرغوهم، خلي الشاب بيتأسس كويس وبعد كده يطلع للناس ومعاه فريق عمل احترافي. هو ده لسان هذا الزمان. هنوصل للناس بكده. أقسم بالله مثال واقعي أعرفه، في واحد من أقوى نقاد العالمانية في العالم الإسلامي النهاردة، عنده لاب تخاف ترفعه لا يتكسر، ما عندوش حتى كاميرا. زميل دراسته العلماني يعيش في قصر وبيطلع كل شوية على قناة الحرة عشان يحذرنا من تجار الدين. الناس محتاجين اللي يعرفهم بالله بصدق وإخلاص وحكمة في الدعوة. لو حضرتك أو حضرتك لسه ما فكرتش إن يكون عندك مشروع دعوة إلى الله عز وجل،
فراجع نفسك. ليس لنا مكان في هذا العالم إلا لما نكون مؤثرين، وأقوى تأثير في هذا العالم إن يكون عندك مشروع دعوة إلى الله عز وجل. ساعتها حياتك كلها سوف تتغير، هيكون عندك ضمير وإتقان في شغلك، هتحترم الأسرة، هتربي عيالك كويس، قد يهتدي على يديك أناس تدخل بهم الجنة. لازم يكون عند حضرتك وعند حضرتك مشروع دعوة إلى الله عز وجل، هو ده الذي يمكث في الأرض. شوف مشروع دعوة وأوقف ساعة واحدة يوميا. ثغور الدعوة النهاردة كلها مفتوحة، نقد إلحاد، نقد علمانية، نقد منكر السنة، دعوة أجانب، مونتاج مقاطع دعوية، مشاريع كتير. فرغ ساعة واثبت عليها عمرك كله واحتسبها لله عز وجل. وفي الأخير أفضل كتاب بالعربية صنف في نقد نظرية التطور هو كتاب الحقيقة والخيال في نظرية التطور للدكتور حسن نصرت. حاجة بصراحة من أعجب ما قرأت في استيعاب هذا الملف، في الإنصاف والدقة في عرض الأوراق العلمية لكل كلمة. الكتاب لأول مرة متاح على النت مجانا بإذن وهدية من الناشر في وصف هذا الفيديو. حملوا الكتاب وانشروا هذا الكتاب، تعلموا وعلموا، نحن في معركة وعي. سامحوني لو كنت أطلت عليكم، وأدعوكم لنشر هذه الحلقة بين من تعرفون، فالدال على الخير كفاعله. لا تنسوني من صالح الدعاء. نلتقي على خير، والسلام عليكم ورحمة الله. أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَّا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.